أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. الله أكبر. ليلة القدر خير من ألف شهر. إنا أنزلناه
ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة